مرحبا بكم في قناة فتاح الشعب. الفيديو اللي سبق دوينا على أعراض ديال المرض، عندنا الزكام والسعال. اليوم غادي ندويو اللي كيؤدي إلى السل. اليوم غندويو على الوصفة ديالو تستعملوها الإخوان مجانا. اللي عنده هذا يستعملها الوليدات وداكشي. ما غادي تشد كاين عندنا فليو جوج قبطات ديال فليو، وعندنا حنا كنقولوا لها بالعربيه الكحيله وشربار، وهذا غندخل الفيديو غتعرفوا واحد العشبه فيها 50 سنتيم معروفه، فيها الورد ديالها الزرق، معروفه موجوده عند العشابه، كنقولوا لها الكحيله. مشى عند اي عشاب قلتيها ليه كتباع كتعرض رخيص الثمن ديالها. غادي تطبخوها مع فليو، غتطبخوا معها 20 حبه ديال الشريحه وعدد من التمر 20 و كف ديال عرق سوس مطحون بالكف. غطبخوهم 3 أرطال ديال الماء، كيسان كبار، الرطل هو الكاس الكبير ديال الماء 3. طبخوها تصبح ماده كيماويه ملي غطبخها أرطال حتى يبقى رطل ونصف. طبخ مزيان هادشي، وغادي نحطوه وغنزيدو عليه واحد نص كاس ديال زيت العود ونص كاس ديال الزيت ديال اللوز، وغنستعملوه كنسيرو في الدار، نعطو الوليدات يشربوا كلهم. وغادي نجيبو اما عود الكندار، لبان الذكر عندنا حنايا شجر الكندر، لبان الذكر باستطاعة يشري، او عود قماري او الشانوز او الكافور. نلغيو حنا نديرو الكافور مباشرة ونبخرو به الدار، ونشدو الماء ديال الورد. ملي مرض لينا شي واحد غنرشو الجدران ديال البيت كله، وغادي نهزو داك الفراش نخرجوه اللي كان فيه المريض، ضربوا الهواء ولا الشمس ولا هذا، نخرجوا داك الفراش اللي كان فيه المريض عاد ضرب فيه الهواء والشمس هذا، وغادي نديروا فراش جديد للمريض، ونرشوا داك الجدران ديال داك البيت اللي كان فيه باش هذاك الميكروب ما يدورش عندنا، باش ما يعاودش هذاك الميكروب يمشي لينا الناس للدار كلها. كنحدوا داك الميكروب كنبخروا، وحتى الشيح الا كان الشيح بخروا به. هذه هي الوصفه اللي كاينه ساهله. غادي دير ستيلو ورقه وتقيد، معروف قلنا 20 حبه ديال الشريحه و20 عدد من التمر وكف ديال سميتو عرق سوس مطحون، وسميتو جوج قباط ديال الفليو، وقبضه ديال الكحيله اسمها الشرمخيه شنبر. غادي نديروها تعملوها طبخوها، تعقلوا على هادشي، طبخوها في 3 كيسان 3 أرطال ديال الماء حتى يبقى كاس ونص. غادي نزيدوها نص كاس ديال الزيت ديال العود، نديروها معلقه زيت العود، حنا كاع نص كاس ما نقولوش انا، معلقه ديال زيت العود، ونديرو فيها معلقه ديال الزيت ديال اللوز. والسلام عليكم. صافي هو الدار نبخرو هذاك سالين دابا. واللي عنده شي مرض ديال الكلاوي عيانين ليه ولا هذا، عندنا الوصفه ديالو. ولا القلب ملي كيضرب بنبضات، القلب ملي كيضرب بنبضات ومولاه كتجي ديك الغوته يعني كيغيب، يكون مولاه ديما سخفان ومزير ولا ما يقدرش يجري يدير شي حركات وداكشي، راه عندنا الوصفه ديالو غذائيه اللي غتنفعو في القلب. عطوها ليه مجانا، يكتب لنا كومونتير وصل بينا شنو المرض عنده، او الحبوب، جميع انواع الحبوب حتى التولاد، جميع انواع الحبوب حتى التولاد حتى هو عندنا الدواء ديالو. نعطوه يجي يكتب لنا كومونتير، وتشاركوا معنا في القناه، ديما اشتراك اللي دخل يشارك يدعم هذه القناه. راه غادي نشوف انا راه ديما معكم حاضر، غيكون خير كثير، ديما غتسمعوا الجديد. ولا راه صافي كومونتير اللي عنده شي مرض يكتبوا لنا، اللي عنده شي مرض يكتبوا لنا في الكومونتير، نبحثوا عليه نديروا التحليل ديالو ونعطيوه الدواء ديالو. والاخوان دعموا هذه القناه. السلام عليكم. وعليكم السلام وعليكم السلام ورحمه الله.